ماء، أرض، نار، هواء. كانت جدتي تحكي لي قصصا عن تاريخنا، زمن السلام، حين أبقى أفاتار على الوفاق بين قبائل الماء ومملكة الأرض وعشيرة النار وأهل الهواء. كل هذا تغير بهجوم عشيرة النار. وحده أفاتار يحكم كل العناصر، وحده يستطيع إيقاف عشيرة النار، وعندما حان دوره اختفى. بعد قرن من الغياب اقتربت عشيرة النار من الفوز في الحرب، ومنذ عامين أبي ورجال قبيلتي رحلوا إلى مملكة الأرض ليحاربوا ضد عشيرة النار، وتركوني أنا وأخي لنعتني بالقرية. بعضهم يؤمن أن أفاتار لم يولد من أهل الهواء وأن السلالة انقطعت، لكنني لم أفقد الأمل. لا زلت أصدق أنه في يوم ما أفاتار سيعود لينقذ العالم.